السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي ديما كيدير الجدل وكيخلي بزاف ديال الناس كيتقاتلوا في الكومنتيرات: واش الارض مسطحة ولا كروية؟ شحال هادي كانوا الحضارات القديمة كيامنوا بان الارض مسطحة بحال واحد القرص كبير والسماء ممدوده فوقه بحال شي قبه. ومع الوقت كيدوز والعلم كيتطور، ولاو العلماء كيقولوا الارض ماشي مسطحة، راه كرويه. ولكن في العصر ديالنا بقاو مجموعات كبيرة من الناس كيقولوا لا لا، الارض ماشي كروية، راه مسطحة. اليوم غادي ندخلوا في هذا العالم الغامض ديال الشائعات والنظريات، وغادي نوريكم شنو الحجج ديال الناس اللي كيقولوا الارض مسطحة وشنو الحجج ديال الناس اللي كيقولوا الارض كروية. اول حاجة، اصحاب الارض المسطحة عندهم بزاف ديال الحجج. كيقولوا الا كنتي واقف في الارض وشفتي بعينك غادي تبان لك الارض مسطحة وما عمرها ما تبان لك مدورة. وكيقولوا لو كانت مدورة السفن ما تبانش لك صغيرة من بعد، ولكن هتختفي من الاسفل للاعلى. هذه عندهم تفسير خاص. وكيقولوا بان وكالات الفضاء بحال ناسا كتكذب علينا، والصور اللي كنشوفوا الارض من الفضاء مزوره وفوتوشوب. وكيقولوا ايضا بان الطيارات في المسارات الجوية الا كانت الارض كروية خاصها تدير تصحيحات في التحليق باش ما تطيحش، ولكن هي كطير مستقيميا. وحتى في الشمس والقمر كيعطيو التفسيرات ديالهم. الشمس قريبه وصغيره والقمر حتى هو، وماشي بعد كما كيقول العلم. من الجهة الاخرى اصحاب الارض الكروية كيجيبوا ادلة علمية واضحة، كيقولوا السفن فعلا الى بعدات كتختفي تدريجيا من الاسفل للفوق، وهذا الشيء دليل على انحناء الارض. الا وقفتي في مكان عالي بزاف بحال الجبال ولا الطيارات كيبان لك الافق منحني شوية. الكسوف والخسوف كيعتبروه دليل كبير، حيت الا كان القمر كيتغطى الظل ديال الارض باين دائري. الصور من الاقمار الصناعية والرحلات الفضائية كتاكد هذه القضية. وحتى الجاذبية كيقولوا الا ما كانتش الارض مدورة الجاذبية ماشي غادي تخدم بنفس الطريقة. بين هاد الجهتين كيبقاو الناس حيرين، واش نصدقوا العلماء ونمشيو مع فكرة ديال الكره الارضية، ولا نصدقوا نظرية المؤامرة ونقولوا الارض مسطحة وكل شيء مجرد كذوب. اللي زاد الطين بالله هو ان بعض المشاهير وحتى الرياضيين كبار بداو يخرجوا ويقولوا الارض مسطحة، وهنا تزادت النار في الهشيم. في الاخير خاصنا نعرفوا حاجة مهمة، الجدال ما غاديش يسالي، حيت كل طرف مقتنع بالراي ديالو. اصحاب الارض المسطحه كيعتبروا راسهم كيكشفوا الحقيقة المخبيه على الناس، واصحاب الارض الكروية كيعتبروا العلم هو الطريق الصحيح. انا ما غاديش نقول لكم شنو خاصكم تصدقوا، ولكن غادي نقول لكم فتشوا، قراو، شوفوا الحجج من الجهتين وحكموا بالعقل ديالكم، لان في هذه الدنيا ما كاينش حقيقة وحده مطلقه الا ما قلبنا وبحثنا عليها. قولي في الكومنتيرات واش انت ولا انت مع نظرية الارض المسطحه ولا مع الارض الكروية، وقولوا لي اذا بغيتوا فيديو مفصل على دلائل علمية اخرى ولا حتى على تاريخ هذا النقاش. ما تنساوش تدعموا القناة بواحد like واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. تهلاو.